أم حبيبتي الغالية علي، انت في قلبي بكل كلام، نصحى شوية ست عادية محتاجة فكر، ده كله تمام، بس أمي ومليش غيرك، مهما تكوني معاك تمام، لا في يوم أزلك ولا حاجة عيرك، حتى لا أحصي أمي في شيء، الإنسان منه مختار أمه، أبوه هو صاحب ده قرار، أعهدك ياما أكون وياكي مهما رحت ولا جيت، ولا عمري في يوم أفرط فيكي، انت الجنة بك عديت، بس عايزك تبقي ذكية مع كل شيء بتحبه عنية، وقلبي ياما كوني ذكية، أنا كبرت حبايبي كتير، فكوني ذكية في التعامل مع اللي ليه أنا حبيت، حتى ما يعرف حد بحبه ما يوقع بيني وبينك ثانية، والشيطان عنده تربص عايز يودي الكل في داهية، يبقى بعقلك حافظ علي ياما، أنا عايزك ياما دايما جنبي، أنا بقولك ده كله ليه؟ أنا عايز أمي الغالية علي مزعل منها حتى في يوم، ولا زعلها يوم في الدنيا.